بعد احتراق البازار بالكامل. حافظ الرحايا يظهر لأول مرة يبكي بحرقة ويطلب من الرئيس تبون إعانته بتعويض لإعادة ترميم محلاته والاستثمار من جديد في بلاده. انا مسحق من دولتي غير الحنانه برك فقط، تحن عليا فقط، تحن عليا برك فقط فقط. باقي اعمالي ارزاق. حنا اللي نحفروا وحنا اللي نبنوا وحنا اللي نبنوا الجزائر تاعنا، الجزائر تاعنا حنا اللي نبنوها، حنا ولادها حنا اللي نبنوها، حنا اللي نبنوها. نسحقوا حنا من الحكام تاعنا، كثر خيرهم والله يطول لهم في عمرهم، الله يطول لهم في عمرهم الحكام تاعنا، والله يعطي طمأنينة في البلاد، والله يعطي الرئيس تاعنا يعطي له الطمأنينة ويعطي له السكينة ويعطي التراب تاع الجزائر من حدود للحدود سكينة. تحياتي الرئيس تبون وعمي تبون، سميك راك خو بابا ونسميك يروح بابا، تبقى انت وتمثلني انت. ما قريتو ما يكفيكش الحال باش تلحق ليا وتشوفني. ان شاء الله يوصل النداء لعندك، يوصل النداء لعندك، يوصل النداء لعندك. تحياتي.